اليوم إن شاء الله راح نطلع موكب بمناسبة استشهاد الإمام الصادق. هو الإمام الصادق اللي قال والله لن تمحو ذكرنا، يعني أي شعائر لازم نحييها، أي شعيرة سواء كانت إفراح سواء كانت حزن، فإحنا أكثر شيء عندنا الأحزان، وبمناسبة استشهاده ضروري اليوم الناس تطلع، واكو مواقف بديالة طلعت، واحنا اليوم الخانقين ان شاء الله راح نطلع موكب مركزي، وتقريبا بالنص ساعة 5:30 ان شاء الله نطلع الموكب داخل السوق، ونرجع الى حسينية السيد عباس شبر ومع وجبة عشاء. أبا الغيث يا علي العوالي، أنت نقدي من السني الخوالي، سر طه في خافقيك حواه، يا إماما منزها عن جدالي، ها نعزيك بالصادق شهيدا والأصارى من آل بيت الرسال، يا علي العلا علبت بعلم من علاك العلا، علا في المعالي قالع الباب ومدينة علم ووصي الرسول، صلوا عليه وآله.